السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم إن شاء الله طيبين؟ طبعا اليوم الفيديو هذا قصة واحدة من متابعيني تعرضت للتنمر. طبعا أنا قريت القصة بس بقراها اليوم معاكم. طبعا هذه القصة ما صارت لي أنا، صارت مع واحدة من متابعيني، فقررت إني أقراها لكم. زي ما قلت لكم أمس اكتبوا لي قصة وأنا راح أجاوب عليها، أقصد يعني إن أنا راح أقولها فيديو كامل زي كذا، واكتبوا لي قصصكم الطويلة. كتبتوا قصصكم الطويلة وطبعا يعني أشكركم. وفي واحدة اسمها مرة ريتابي، هي أول واحدة علقت وكتبت طبعا الحين بتبدأ القصة. السلام عليكم، أنا اسمي مريم، صارت القصة وعمري 9 سنين. الحين ما عاد صرت أتعرض للتنمر لأني صرت كبيرة، صار عمري 15. وأنا صغيرة كان ما عندي ولا صديقة وكنت أتفسح لوحدي، أصلا ما كان أحد مهتم لي. إلا يوم من الأيام جات بنت معاي بنفس الصف وقالت ممكن تصيري صاحبتي. أنا استغربت لأن هذيك البنت مرة كانت متكبرة وكانت تتنمر على الرايح والجاي، كل الفصل كانوا يخافون منها. عاد أنا هنا قلت في نفسي يس أخيرا شو اسمه بكون صداقات. قلت لها أكيد أصلا أنا ما عندي ولا صديقة، يعني فرصة أنا وأنتي نكون صديقات. كنت بريئة مرة وما كنت أعرف إنه طبعا المعلومية البنت دي ما كانت متفوقة، مع إن أمها كانت تدرسنا ولا أحد تجرأ إني يقول لها اللي تسويه. كنا نخاف مرة. المهم هذا اليوم مر على خير. أما اليوم الثاني في الصرفة جات هي وشلتها وركحوني ركح ما يعلم فيه إلا الله. مرة كان يعور لدرجة إني طحت على الأرض عشان كانت الصرفة ما حد انتبه لي، لأن الناس بيروحون وخلاص. المشكلة إن مو شلتها اللي ضربوني وأعطوني شلوت، هي اللي وثقت فيها وأمس وقلت لها كل أسراري. يعني صارت فرصة للمعلومية. أنا مرة أصدق الرايح والجاي، أصدق على طول، أوثق في الناس وأقول لهم كل أسراري. وأمس قلت لها كل أسراري، يعني صارت فرصة إنها تستغلني. كنت في موقف صعب مرة لأن ما حد راح يساعدني إلا صديقتي اللي أنا تعرفت عليها، لأن كل الناس أو بالأصح مدرستي زي المدارس، مي زي المدارس الثانية، بالعكس كانوا لما يشوفون أي واحدة تطيح يقعدون يضحكون لا ينادون الأبلات ولا شيء. هنا أنا قعدت أبكي. طيب ما جت إلا واحدة وراحت تنادي الأبلة، لكن الأبلة للأسف إنها ما جات. أنا وأبوي طبعا، وأبوي جاء وأخذ لي. طبعا أنا ما قلت شيء لأنها هدتني، قالت أسرارك من طبعا أنا قلت لها سر من الأسرار، ومن ضمن الأسرار إني أكره بنت من الفصل، وكنت تقول لي إني أنا راح أقول لها. وقلت لها طبعا أنا كنت بريئة، ما كنت أعرف إنها أصلا ما تقدر تسوي زي كذا، فرجعت من البيت مو زي أي يوم. رجعت محطمة. سألتني أمي ليش يا مريم أنت مو زي أي يوم ما حليتي واجباتك وكذا. المعلومية ترى أنا مرة كنت من الدوافع، أصلا كانت مودة سهلة، ولكن دائما أجيب الأولى على الفصل. ونسيت من وكنت الأولى على الفصل. نسيت من الأيام للأسف. بعد أسبوع رجعت وأعطتني كف. هنا كانت الفسحة المدرسة، المهم وأعطتني كف. هنا كانت الفسحة في المدرسة، أكيد راح يكونون كلهم يطالعون فيكي. كلهم ناظروا فيني. قعدت أبكي وجات واحدة من الأبلات وأخذتني وقالت وش اللي صار هنا أنا كنت لازم أقول كل شيء للأبلة. قلت لها كل اللي صار معايا من يوم ما تعرفت عليها. طبعا نادت أمي وقالت لها يا أمي كل شيء، وإنها تضربني وإنها أعطتني كف. طبعا الكف مو زي أي كف، كانت تضربني كفوف مرة تعور. طبعا لما رجعت من البيت قلت لأمي كل شيء. وطبعا أخيرا أمي نقلتني من المدرسة وصرت قوية. أنصحكم نصيحة، لا تخلون كلمة أو شيء يجرحكم أو يأثر. كلموا أهلكم أو أي أحد أكبر منكم وهو فاهم أكثر منكم، قولوا له هذيك الساعة راح يكون القرار أحسن. أتمنى عجبتكم قصتي، وطبعا خلوا قصتي عبرة لا تتعرض للتنمر مرة، وإذا تعرضت له قول أي أحد أكبر منكم. بس باي، سي يو.